الاعتباريات اللي واخذوا من هذه اليوم، وعلى الاساس خاصنا نكونوا واضحين واش حنا قادرين عندنا نتموهون، رانا نتموهون، ما حنا قادرين نتموهون تفاوضوا مع السلطه اللي يجيب الله حل، وهذا هو نظري انا، وهي خاصنا بحقنا مطالبون، صامدون بحقنا مطالبون، صامدون بحقنا مطالبون، صامدون بحقنا مطالبون، صامدون. كيف يعرفون هاد الناس احنا رانا معطلين وناس اللي حاصله على شواهد عليا، ولكن اليوم بعباءة الفئات المهمشه، بعباءة الفئات المسحوقه، الطبقه كيف يقولوا لها الطبقه البروليطاريه، نزلنا معاها وعانينا معاها، رغم اننا نحن عندنا اطارات اللي كتناضل باسم البوجازين او باسم هذا، ولكن اليوم احنا جينا باش نشوفوا، باش ننضموا للفئات المهمشه. احنا جابنا هون الشغل، جابنا هون من اجل العيش الكريم، وحنا معاكم الا عدتوا باغيين تناضلوا، بغيتوا تصمدوا على مطلبكم، حنا راه مستعدين نرفعوا سقف المطالب ونطالبوا بالشغل القار، حنا ما عندنا مشكل، ولكن حنا جماهيريين. الا عدتوا نتوما مطالبكم هو التعويض على اليوم مع الاستمرار في الشغل خلال هذه الفتره. ما نعرف كم انت في الرفيق راه عارف، ولكن تستمروا لهذه الفتره. كذلك هناك مطلب ثاني اللي سمعت الرفيق قالوا من خلال حواره، هو انه يريد حقيقه لماذا تم تحويل 26 شالوطي للداخله في حين عنها خارجه شالوطيه ثانيه تخويف كثير. علاه؟ مع العلم انها عندها الطنطان، واش طنطان ما عندها مسؤولين؟ واش طنطان تعيش تهميش؟ واش طنطان؟ المهم حنا بغينا نعرفوا نقطه، قلت نعطي للرفيق مداخله باش هو يوضح اذا كان ممكن الرفيق، اذا كان ممكن الرفيق يوضح على عيننا. انا ما عندي رؤيه لهذا الموضوع، ولكن نحن كفئه تعاني التهميش كشباب معطل من داخل المدينه، نطالب المسؤولين والمنتخبين على انهم يوضحوا هذه النقطه، باش الا ما استفدت من المرصى ما عندها من استفاد. هذا خاصنا نعودوا واضحين، خاصنا نحن كشباب نحسموا مع هذا الامر. الا عادت عندنا المرصى هي مصدر الرزق الوحيد، نناضلوا من اجل ان نستافدوا من هذا. الا ما عندنا نستافدوا من هذا الشيء توقف هذا المرصى. الا عاد تعود عندها استفاده بالنسبه للفئات المهمشه، مرحبا وسهلا. الا ما رفيق كلمه، تفضل رفيق. تحيه على هين بسم الله الرحمن الرحيم نحيي الرفاق على صمودهم، على هين هذا الشكل جاء على اثر حوار اللي فتحوا الرفيق مع السلطات، حنا باش نعودوا جماهيريين، وحتى من يعود راينا هو راي الجماهير وراي القواعد تاعنا. هذا الشكل باش يكون تقريري من خلال الجماهير اللي نشوفوا على ان الجماهير، حنا مع مطالب الجماهير. الا قالت هذه الفئه على انها مستعده تنسحب، حنا اللي نساحبوا. الا قالت على انها مستعده تصمد لتحقيق المطالب، مطالبنا هي مطالب عاديه. هذه الفئه بغات تشتغل على اساس انها تشتغل، حنا حقنا في الشغل. قال لك اسيدي على اساس التعويض والمطالبه بالشغل، حنا اللي نعودوا جماهيريين على اساس نفتحوا باب المداخلات، على اساس يدخلوا جميع الرفاق وهما اللي يعطوا مداخلاتهم، وكل يدلي رايه ويعطينا رايه في الحوار اللي فتحناه مع السلطه. على المداخله للرفيق. تفضل الرفيق. تحت المجد للشهداء الاحرار هذا العالم على العموم. احنا اليوم هون ما هوناش كيف قال الرفيق، ما هوناش لاننا شبعانين، والله من اجل اننا نعدوا الفوضى في هذه المنطقه انه يحسن فيه، ما هو احنا ولا المجموعه اللي حاولت. المجموعه اللي حاولت جات على اساس على كيف قال الكوميسير هذا، على انهم تمشوا الى غدا وهو يبدا مصدر الحوار من جديد غدا. هذا لا عاد يرضيكم انتم، احنا قادرين لان نقعدوا معاكم، عاد يرضيكم عليكم تمشوا، احنا قادرين نمشوا معاكم. احنا الراي يبقى لكم لهذه المجموعه ولهذه المجموعه كامله، هو التهميش راه لابد لكم تشعروا بداخل هذه الشركه، وهو اللي